السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نخدموا ليكزرسيس الاول من راتراباج 2019 2020 موديل الجبر اس ام بي سي اف اس ار. ليكزرسيس الاول تيقول لنا dans R3 considérons les vecteurs U1 égale à 1 moins 1 1, U2 égale à 1 1 moins 1, U3 égale à 0 0 1. La question الاولى كيقول لك montrer que B égale à U1 U2 U3 est une base de R3. La question الثانية كتقول لك donner B' égale à V1 V2 V3 l'orthonormalisé de Gram-Schmidt de B. L'exercice 3 قال لك posons W égale à 4 5 moins 3 donner les coordonnées de W dans la base B'. Déduire les coordonnées de W' égale à W plus 2 U2 moins U3 dans la base B'. Pour la question 4, je vais trouver un vecteur U appartenant à R3 tel que U est collinéaire à U1 et la distance entre U et U1 égale à 1. Galek, est-ce que le vecteur U est-il unique? Incluons les vecteurs d'I1 U1 égale à 1 moins 1 1, U2 égale à 1 1 moins 1, U3 égale à 0 0 1. La question Lola, elle a montré que B est une base de R3. Elle a la base, question 1, elle a B égale à U1, U2, U3. L'étape Lola, باش نبينو بلي هاد la famille des vecteurs forme une base de R3. On pose soit alpha, bêta et gamma derrière tel que alpha U1 plus bêta U2 plus gamma U3 égale à 0 de R3. هاد l'équation هذه هي باش غادي هاد l'équation هذه هي باش غادي نبينو واش لا فامي U1 U2 U3 est une famille libre ou liée. يعني هنا غادي يولي عندنا السيستم تيكون الفا U1 اللي هي الفا موان الفا الفا بلس بيتا U2 بلس بيتا موان بيتا بلس استغفر الله بلس غاما U3 اللي عندنا هنايا زيرو وهنايا زيرو وهنايا عندنا بلس غاما إيكالا زيرو. يعني اللي علينا حنايا هو نحلو هاد السيستم. ملي نحلو هاد السيستم غتولي عندنا هنايا الفا إيكالا موان بيتا. غادي نعوضو هنايا فهاد ليكواسيون الثانية هادي 1 2 وهادي 3. غنعوضو في ليكواسيون الثانية الفا بلا فالور ديالها اللي هي موان الفا اللي هي بلس بيتا، يعني تكون عندنا 2 بيتا إيكالا زيرو alors que bêta égale à 0 et gamma et alpha pardon تاهي égale à 0. غنمشيو l'équation 3 اللي عندنا alpha égale à 0 moins bêta égale à 0 plus gamma égale à 0. donc les coefficients ديالنا بثلاثة بهم alors alpha égale à bêta égale à gamma égale à 0 d'où notre famille, la famille des vecteurs, voilà, la famille U1, U2, U3 est libre. من بعد ما عرفنا بلي راها ليبر غادي ندوزو للكاردينال. ليطاب الثانية هي الكاردينال. عندنا الكاردينال ديال بي شحال كيساوي؟ عندنا لا فامي بي مكونه من 3 فيكتور، يعني الكاردينال ايكالا 3. حنا بغينا نبينو بلي هاد بي راها اون باز في ليسباس R3، يعني عندنا الديمونسيون ديال ليسباس R3 شحال كتساوي 3. اذا من هنا غادي نقولو بلي اي اون كاردينال دو بي égale dimension de R3 égale à 3. Pardon. Égale à 3. نمسح هنايا
est une base de R3. كانت هذه هي لا ريبونس على لا كيسيون الاولى. دابا غادي ندوزو لا كيسيون الثانيه اللي هي لورتونورماليزاسيون دو غرام شميت. كيسيون 2 قالك عندنا بي بريم ايكال V1 V2 V3 l'orthonormalisé de P اللي هي U1 U2 U3 l'orthonormalisé de Gram-Schmidt de Gram-Schmidt. يعني غادي نطبقوا لي زيتاب اللي كنت ديجا وريتكم في الفيديو اللي درت على لورتونورماليزاسيون دو غرام-شميت. ليتاب الاولى étape 1 شنو كنديرو في ليتاب 1 اون بوز V1 اللي كنقلبو عليه ايكالا لو فيكتور U1 sur la norme ديال U1. اذا نجيو هنا غنحسبو لا نورم ديال U1 شحال كتساوي الغاسين ديال 1 au carré plus moins 1 au carré plus 1 au carré اللي هي الغاسين دو 3. يعني الفيكتور ديالنا V1 كيساوي 1 sur racine de 3 fois le vecteur U1 اللي كيساوي 1 sur racine de 3 fois 1 moins 1. إذا هنايا حنا لقينا الفيكتور الأولاني ديالنا V1. غادي نكتبو هنايا V1 égale 1 sur racine de 3 1 moins 1. دابا غادي نمسح وغادي ندوز ليطاب الثانية. étape 2 شنو كنديرو في ليطاب 2 سوا كنعتبرو واحد الفيكتور V2 بريم ايكالا الفيكتور U2 موان البرودوي سكالير ديال U2 مع الفيكتور اللي حسبنا V1 فوا الفيكتور V1. اذا هنايا غادي نحسبو اول حاجه البرودوي سكالير ديال U1 مع V1 اللي غادي يساوي لينا هو 1 sur racine de 3 1 sur racine de 3 1 moins 1 fois 1 moins 1. هذا شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا هو 1 sur racine de 3 fois 1 fois 1 هو 1 plus moins 1 fois 1 هي moins 1 وهنا تعطينا 1 في moins 1 هي moins 1. إذا هنا شنو غادي تكون عندنا؟ غتكون عندنا هي moins 1 sur racine de 3. يعني الفيكتور ديالنا V2 بريم غيولي تكتب على شكل U2 اللي هي 1 moins 1 موان مع هاد الموان هادي غتولي هي بلس 1 sur racine de 3 فوا الفيكتور ديالنا V1 اللي هو 1 sur racine de 3 1 moins 1. يعني هنا غادي يبقى غير كالكول ايكال 1 moins 1 بلس هادي تولي هنا هي 1 sur 3 fois 1 moins 1 égale 1 plus 1 sur 3 هي 3 sur 3 plus 1 sur 3 هي 4 sur 3 وهنا تكون عندنا 3 sur 3 moins 1 sur 3 هي 2 sur 3 وهنا غادي تكون عندنا moins 3 sur 3 plus 1 sur 3 اللي هي moins 2 sur 3
هنا غادي نفاكتوريزيو ب 2 sur 3 غتعطينا 2 sur 3 فاكتور دو 2 1 moins 1 وهكا لقينا حنايا في دو بريم ديالنا. دابا هاد في دو بريم اللي لقينا شنو غادي نديرو بها؟ غنكتب هنايا نمسح هاد السطر الاولاني. لقينا بلي في دو بريم ايكالا 2 sur 3 فاكتور دو 2 1 moins 1. من بعد ما لقينا هاد الفيكتور ديالنا في دو بريم شنو غادي نديرو؟ اون بوز بحال ليطاب الاولى في دو ايكالا في دو بريم سور لا نورم ديال في دو بريم اللي لقينا. غنحسبو لا نورم ديال في دو بريم شنو غادي تساوي لنا؟ راسين ديال 4 sur 3 carré plus 2 sur 3 au carré plus moins 2 sur 3 au carré. هذه بكالكولاتريس غتعطينا هي غتعطينا هي 2 racine 6 sur 3. يمكن لكم تفيريفيو الكالكول. اذا في 2 ديالنا شنو كتساوي؟ كتساوي هي في 2 بريم sur 2 racine 6 sur 3 اللي هي 3 في 2 بريم sur 2 racine 6. وعندنا هاد في 2 بريم شنو كتساوي؟ نكتبو هنا 3 sur 2 racine 6 فوا في 2 بريم اللي لقينا هي 2 sur 3 فوا 2 1 moins 1. يعني يبقى غير الاختزال 2 تمشي مع 2 و 3 تمشي مع 3. يعني في 2 ديالنا شنو كتساوي؟ كتساوي 1 sur racine 6 fois 2 1 moins 1. وهنايا سالينا من ليطاب الثانية ولقينا بلي في 2 ديالنا كيساوي 1 sur racine 6 fois 2 1 moins 1. غنمسح عاوتاني هادشي وغادي ندوز ليطاب 3 باش نقلبو على في 3. بالنسبه ليطاب 3 هي اللي غادي تكون طويله شويه، حيت هاد المره غادي نديرو سوا في 3 بريم ايكال يو 3 موان يو 3 سكالار في 2 فوا الفيكتور في 2 moins E3 scalaire V1 fois le vecteur V1. يعني هنا غادي نحسبو دو برودوي سكالير. غنحسبو برودوي سكالير E3 V2 شحال خاصو يساوي، و البرودوي سكالير E3 V1 شحال خاصو يكون تيساوي. هنايا عندنا كالكول بسيط شويه، لحقاش هنا الإي 3 عندنا فيها الزيرو في الإكس و الزيرو في الإيكغيك. يعني البرودوي سكالير شنو غادي يجينا؟ إي 3 مع في 2 غتجينا 0 فوا 2 هي 0 و 0 فوا 1 هي 0 و 1 في موان 1 هي موان 1. يعني البرودوي سكالير يعطينا موان 1 سور راسين 6. وبالنسبة ل V1 برودوي سكالير غادي يعطينا هو 1 سور راسين دو 3. من بعد غادي نعوضو كل حاجة في بلاصة باش نلقاو في 3 بريم. في 3 بريم إيكالا يو 3 اللي هو 0 0 1 موان مع الموان غتعطينا بلوس 1 سور راسين 6 في 2 في 2 اللي هو 1 سور راسين 6 2 1 موان 1. و عندنا موان إي 3 في 1 اللي هي موان 1 سور راسين دو 3 فوا 1 سور راسين دو 3 1 موان 1. هذا هو الفيكتور ديالنا في 1. يعني غادي يبقى هنا غير كالكول. هادي نسامبليفيوها تعطينا هي 0 0 1 بلس 1 سور 6 2 1 موان 1 موان 1 سور 3 1 موان 1. يعني هنايا غادي نوحدو المقام كلشي ب 6. يعني تعطينا في 3 بريم إيكال 0 0 6 سور 6
plus 2 sur 6, 1 sur 6 et moins 1 sur 6 moins هنايا تعطينا هي moins 2 sur 6 وهنايا تعطينا moins 2 sur 6 والأخرانية هي 2 sur 6 يعني في 3 بريم ديالنا شنو تساوي 0 plus 2 sur 6 هي 2 sur 6 moins 2 sur 6 هي 0 عاوتاني 1 sur 6 moins 2 sur 6 هي 3 sur 6 وعندنا هنا moins 1 sur 6 pardon عندنا 6 sur 6 moins 1 sur 6 هي 5 sur 6 moins 2 sur 6 اللي هي 3 sur 6 يعني هذه اللي اختزلناها غتعطينا هي 0 1 demi 1 demi. إذا حنا لقينا في 3 بريم ديالنا شحال كتساوي. نمسح هنايا عندنا في 3 بريم إيكال هنا يمكننا نزيدو نسامبليفيوها ندير 1 demi فاكتور دو 0 1 1 يعني كتبقى دابا الخطوة اللي ساهلة اللي هي ديال التعويض اون بوز في 3 ديالنا كتساوي في 3 بريم سور لا نورم ديال في 3 بريم انكالكوليو لا نورم ديال في 3 بريم ايكال 0 ياك غتبقى لنا 1 دومي او كاري بلس 1 دومي او كاري اللي غادي تساوي 1 demi au carré plus 1 demi au carré اللي غادي تعطينا هي racine de 2 sur 2 racine de 2 sur 2 يعني غادي نجيو نعوضو هنايا غتعطينا هي في 3 بريم sur racine de 2 sur 2 اللي هي 2 في 3 بريم sur racine de 2 وغادي نعوضو في 3 بريم بلا فالور ديالها غادي تعطينا إذا في 3 إيكالا 2 sur racine de 2 fois V3 prime اللي هي 1 demi 0 1 1 غتمشي لنا 2 مع 2 غتبقى لنا هي 1 sur racine de 2 fois 0 1 1 إذا هنايا احنا لقينا الفيكتور ديالنا V3 1 sur racine de 2 0 1 1 غنمسح دابا هادشي اللي هنايا يعني غادي نكتب الوغ بيتا بريم ولا بي بريم ايكال V1 V2 V3 l'auto-normalisation normalisée de Gram-Schmitz de la base B telle que عندنا V1 égale à 1 sur racine de 3 fois 1 moins 1 1 V2 égale à 1 sur 6 1 sur racine de 6 2 1 moins 1 et V3 égale à 1 sur racine de 2 0 1 1 هادو هما لي فيكتور ديالنا. اذا كانت هذه هي لا ريبونس على لا كيسيون 2 وغادي ندوزو لا كيسيون 3. كيسيون 3 كتقول لنا بوزون W soit W égale 4 5 moins 3 4 5 moins 3 قالك donner les coordonnées de W dans la base B'. La base B'. B' لقيناها هي V1 V2
في 3. غنعاود نكتب لي فيكتور ديال هنايا في 1 لقيناها كتساوي 1 سور راسين دو 3 فوا 1 موان 1 و في 2 لقيناها هي 1 سور راسين 6 فوا 2 1 موان 1 و في 3 لقيناها هي 1 سور راسين دو 2 فوا 0 1 اذا حنا اللي مطلوب منا هو نلقاو لي كوردوني ديال هاد دبليو في لا باز بي بريم. اذا غادي نديرو سوا الفا بيتا et gamma des réels tels que alpha V1 plus bêta V2 plus gamma V3. قبيله حيت بغينا نبينو بلي لا فامي راها ليبر درنا كتساوي 0 دو ار 3، ولكن دابا حنا تنقلبو على الكوردوني ديال دبليو، يعني غادي نديرو ايكالا دبليو، يعني السيستيم ديالنا غادي يولي على هذا الشكل الفا فوا في 1 اللي هي الفا سور راسين دو 3 موان الفا سور راسين دو 3 و الفا سور راسين دو 3 بلس بيتا فوا في 2 يعني بلس 2 بيتا سور راسين 6 بلس بيتا سور راسين 6 وهنايا موان بيتا سور راسين 6. غادي ندوزو لغاما في 3 اللي هي 0 إيكال 0. هنا عندنا بلس غاما سور راسين دو 2 ولتحت عندنا بلس غاما سور راسين دو 2 إيكال باردون هنا ما تتساويش 0، هنا تتساوي الكوردوني الأولى ديال دبليو اللي هي 4 وهنايا 5 وهنايا موان 3. يعني اللي مطلوب منا حنايا هو نحلو هاد السيستيم هذا. نعتبرو هادي ايكواسيون 1 وهادي ليكواسيون 2 وهادي ليكواسيون 3. هنايا غادي نحتفظ بليكواسيون 1 كيما هي 1 سور راسين دو 3 بلس 2 بيتا سور راسين 6 إيكال 4، وغادي نحتفظ بلا دوزيام تا هي بلس بيتا سور راسين 6 بلس غاما سور راسين دو 2 إيكال 5. وغادي نجي ليكواسيون الثالثه. شنو غادي ندير فيها؟ غادي ندير 2 بلس 3، يعني هاد اللين هذا بلس هاد اللين شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني موان الفا سور راسين دو 3 بلس الفا سور راسين دو 3 غادي تمشي، وغادي تعطيني بيتا سور راسين دو باردون بيتا سور راسين 6 موان بيتا سور راسين 6 غتبقى غادي تمشي باردون، وغادي تبقى لينا 2 غاما سور راسين دو 2 لحقاش هادي بلس هادي إيكالا 5 موان 3 اللي هي 2. يعني من هنايا غادي نجبدو غاما شحال كتساوي، يعني غاما إيكالا هنايا غادي ندير 2 راسين دو 2 سور 2 اللي هي غاما إيكالا راسين دو 2. يعني لقينا حنا لا فالور ديال غاما إيكالا راسين دو 2. نكتبها هنايا غاما إيكالا راسين دو 2، وغادي نمسح هاد ليطاب هادي. هنايا الان وهادي 2 وهادي 3. دابا الحاجه اللي غادي ندير وهي غادي نعوض الغاما بلا فالور ديالها. يعني عندنا هنايا الفا سور راسين دو 3 بلس 2 بيتا سور راسين 6 إيكال 4، وهنايا عندنا موان الفا سور راسين دو 3 بلس بيتا سور راسين 6 غاما لقينا هي راسين دو 2، يعني راسين دو 2 سور راسين دو 2 هي 1 بلس 1 إيكال 5. هاد ال 1 غنديها للجهة الأخرى، يعني تولي عندنا 5 موان 1 اللي هي 4، وهنايا غادي تبقى عندنا غاما إيكالا راسين دو 2. دابا ولات عندنا لي فونكسيون غير دو زانكوني. يعني من هنا غادي ندوزو نسميو هادي 1
وهادي 2. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحتفظ بلا لين الاولى الفا سور راسين دو 3 بلس 2 بيتا سور راسين 6 ايكال 4. ولا لين الثانيه غادي ندير فيها ال 1 بلس 2. ال 1 بلس 2 شنو غتعطيني؟ غتعطيني هادي زائد هادي اللي هي 0. 2 بيتا سور راسين 6 بلس بيتا سور راسين 6 غتعطيني هي 3 بيتا سور راسين دو 6 ايكال 4 بلس 4 اللي هي 8. والاخرانيه كيف ديما راه غادي تبقى لنا هي غاما باردون. هادي غاما ايكال راسين دو 2. غنجيو لهاد لا لين هادي الثانيه ديالنا. شنو غنديرو؟ غنجبدو بيتا غتولي كتساوي هي 8 راسين 6 باردون راسين 6 سور 3. شنو غادي ندير دابا؟ غادي نشد ليكواسيون الاولانيه. غنمسح دابا هنايا نحتفظ غير بليكواسيون الاولانيه اللي هي هادي، وغادي نعوض بيتا بلا فالور ديالها. يعني شنو غتجينا الفا سور راسين دو 3 بلس، ولا قبل ما نعوض بها غنعزل الالفا بوحدها لحقاش هي الانكوني اللي بقات عندي دابا. يعني هنايا باش نعزل الفا ندير الفا سور راسين دو 3 ايكال 4 موان 2 بيتا سور راسين 6. غنحيد هادي تبقى ليا الفا ايكال 4 راسين دو 3 موان 2 راسين دو 3 فوا بيتا سور راسين 6. دابا نعوض بيتا بلا فالور ديالها غتجينا الفا ايكال 4 سور راسين دو 3 موان 2 راسين دو 3 سور راسين 6. اذا غادي نمسح هنايا، يعني لقيت بيتا كتساوي 8 راسين 6 سور 3. هنايا غادي نسامبليفيو الكالكول، تمشي لنا هادي مع هادي ياك. وهنايا غادي نوحدو المقام بثلاثة، يعني تتساوي 4 في 3 هي 12 راسين دو 3 موان 2 فوا 8 هي 16 راسين دو 3 لو تو سور 3 اللي غادي تعطينا هي 12 ناقص 6 اللي هي ناقص 4 راسين دو 3 سور 3. اذا هنا لقيت الالفا ديالي شنو كتساوي؟ كتساوي موان 4 راسين دو 3 سور 3. اذا الخلاصه غادي نمسح هادشي كامل. نكتبو هنايا الوغ ولا لي كوردوني de W égale 4, 5, moins 3 dans la base B' sont يعني الأوميغا باردون W في لا باز B' غادي يكون تيتكتب على شكل moins 4 racine de 3 sur 3 8 racine 6 sur 3 et racine de 2. هادو هما لي كوردوني اللي كنقلبو عليهم في هاد لا كيسيون. لا كيسيون اللي موراها قالك ديدوير لي كوردوني ديال W بريم اللي كيساوي W بلس 2 U2 موان U3 دور لا باز B بريم تاعو. يعني غنمسح هادشي هذا. اذا دابا ولا عندنا واحد الفيكتور اللي هو W بريم. شنو كيساوي؟ قالك تيساوي W بلس 2 U2 موان U3 موان U3. اللي غادي نحسبو هاد الفيكتور هذا شنو غادي يعطينا؟ يعطينا W لقينا هو W اللي عطاونا هو 4 5 موان 3 بلس 2 فوا U2 اللي هو 2 موان 2 موان E3 اللي هو موان 0 0 1 اللي غادي يعطينا 4 بلس 2 هو 6 ويعطينا
5 بلس 2 هي 7. وهنا يعطينا موان 3 موان 3 موان 2 هي موان 5 موان 1 هي موان 6. اذا هذا هو الدبليو بريم ديالنا. يعني ليطاب اللي تابعنا دابا هي نلقاو لي كوردوني ديال هذا في لاباز بي بريم ديالنا. يعني شنو نديرو؟ غادي نعاودو نكتبو نفس السيستيم اللي كتبناه قبيله اللي هو الفا سور 3 موان الفا سور 3 و الفا سور racine de 3 plus 2 bêta sur racine 6 plus bêta sur racine 6 moins bêta sur racine 6 هنايا إيكال 0 لحقاش معندناش غاما، ولكن هنا عندنا بلس غاما sur racine de 2 إيكال هنا باردون ماشي 0 بلس غاما sur racine de 2 إيكال. هنا الإيكال غنكتبو لي كوردوني ديال دبليو بريم اللي هي 6 7 وناقص 6. يعني غادي نعاودو نحلو السيستيم بنفس الطريقه ديال قبيله. يعني شنو لقينا قبيله؟ درنا هنا عندنا 1 2 و 3. ما غاديش نعاود السيستيم كامل، ولكن غنخدم غير بهاد لي زيكواسيون اللي عندي هنايا. شنو درنا قبيله؟ درنا 2 بلس 3. شنو كانت عطاتنا 2 بلس 3؟ هنايا موان الفا مع هادي مشات وهادي حتى هي مشات، بقات لينا هي 2 gamma sur racine de 2 égale 7 moins 6 اللي هي 1. إذا gamma égale racine de 2 sur 2. احنا لقينا نعاود نكتبهم هنا في القنت gamma égale racine de 2 sur 2. من بعد كنا عوضنا gamma بلا فالور ديالها، نمسح حتى هنايا ولات عندنا غاما ايكال راسين دو 2 سور 2. غنجي نعوضها هنايا، يعني هنا في بلاصه الغاما هادي غتولي عندي راسين دو 2 سور 2. راسين دو 2 سور 2 سور راسين دو 2 اللي غادي تعطينا هي 1 دومي، حيت هادي نطلعها للفوق غتولي هي racine de 2 fois 2 racine de 2 تمشي هادي مع هادي تبقى لينا 1 دومي. اللي من بعد شنو غادي تولي عندنا؟ هنا تولي عندنا بلس 1 دومي. هاد البلس 1 دومي نردوه للجهه الاخرى ايكال 7 موان 1 دومي اللي هي 14 موان 1 هي 13 سور 2. من بعد ما لقينا هادي شنو درنا؟ درنا ال 1 بلس 2. الان بلس 2 شنو عطاتنا؟ عطاتنا هادي غتمشي مع هادي وتبقى لينا 3 بيتا سور راسين 6 كتساوي 6 بلس 13 سور 2. باش نقسموها على 2 غنضربو هادي في جوج هي 12 هي 12 زائد 12 زائد 13 اللي هي 25 على جوج. من بعد غادي نعزلو بيتا ديالنا بوحدها، غتولي عندنا بيتا ايكالا 25 غاسين 6 سور 3 فوا 2 هي 6. يعني هذه هي البيتا ديالنا. ومن بعد مشينا ليكواسيون 1. ليكواسيون 1 عطاتنا الفا سور راسين دو 3 بلس 2 بيتا. بلا ما نعاود نكتبها كامله غادي نكتب ديريكت لا فورمول اللي عطاتنا قبيله. لا فورمول اللي عطاتنا قبيله اللي هي الفا ايكال 6 racine de 3 moins 2 racine de 3 bêta sur racine de 6. وهنا غادي نعوض بيتا ديالنا بهاد لا فورمول ديالها اللي غادي تعطينا هي 6 racine de 3 moins 2 racine de 3 sur racine 6 fois 25 racine 6 sur 6. شنو غتمشي لنا هادي مع هادي؟ يعني غتبقى لينا الفا ايكال 6 sur racine de 3 moins 2 racine de 3.
هنايا راه 2 فوا 25 هي 50. 50 غاسين دو 3 sur 6. إذا هنايا باش نرد هادي حتى هي sur 6 غادي تعطينا هي 6 في 6 36 غاسين دو 3 موان 50 غاسين دو 3 sur 6. هادي اللي غادي تعطيني هي هنايا عندي 36 ناقص 50 هي 14. هي ناقص 14 غاسين دو 3 sur 6 اللي غادي نقسمهم على جوج غادي تعطيني هي موان 7 غاسين دو 3 sur 3. إذا من هنا راني لقيت البيتا ديالنا كتساوي 25 غاسين 6 sur 6 و الألفا إيكالا موان 7 غاسين دو 3 sur 3. إذا غادي نجي لهنا ونكتب les coordonnées de W' égale à 6, 7, moins 6 dans la base B' sont W' égale l'alpha est moins 7 racine de 3 sur 3 ou le bêta est 25 racine 6 sur 6 و الجاما هي racine de 2 sur 2 اللي يمكننا نعوضوها ب 1 sur racine de 2 كيف إذا كانت هذه هي لا ريبونس ديال لا كيسيون 3 و غادي ندوزو لا كيسيون 4. La question 4, je vais trouver un vecteur U appartenant à R3 tel que U est collinéaire à U1 et la distance de U1 et U2 تساوي 1. شنو كاين نكتبو هذا الشيء هنايا 4 trouver U appartenant à R3 tel que من لي دوني غادي نعرفو كيفاش غادي نجبدو هاد U1. قالك كيفاش نجبدو هاد U قالك U est collinéaire à U1. هادشي شنو كيعني لنا U est collinéaire à U1. حنا كنعرفو بلي راه دو فيكتور سون كولينيير يعني واحد تيتكتب اون فونكسيون ديال الاخر. يعني هنا تكون عندنا U1 ولا U إيكالا ألفا U1. هذه هي لا كونديسيون الأولى. لا كونديسيون الثانية قالك دي لا ديستونس أونتر U1 كتساوي 1 وحنا عارفين بلي لا ديستونس U1 هي لا نورم ديال U موان U1 خاصها تكون تساوي 1. إذا هادو هما المعطيات ولا هادو هما الحوايج اللي جبناهم من المعطيات باش لوكاليزيو هاد U. إذا حنا اللي غادي نديرو غادي نكتبو سوا غنعتبرو ال U من عندنا حنا تيساوي X Y Z appartenant à R3 وعندنا ال U1 إيكالا 1 موان 1 يعني غادي نحسبو لا نورم ديال U موان U1 اللي كتساوي هي الغاسين ديال X moins 1 au carré plus Y moins 1 est plus 1 au carré plus Z moins 1 le tout au carré. هذه قالوا لنا بلي هاد لا نورم تتساوي 1 يعني باش تكون تتساوي 1 إذا عندنا هاد X moins 1 au carré plus Y plus 1 au carré plus Z moins 1 au carré إيكالا 1. من بعد ما لقينا هاد ليكواسيون هادي
عندنا 3 زانكوني اللي هما اكس ايكغيك و زد. دابا الخبر السار هو اننا غادي نخدمو بهاد لا فونكسيون اللي عندنا الفوق، هي او ايكال الفا او 1. هاد او ايكال الفا او 1 شنو تولي تعني لنا؟ تعني لنا بلي اكس ايكال الفا او 1 اللي هي واحد هي الفا، و ايكغيك ايكال الفا او 1 اللي هي موان 1 يعني موان الفا، و زد ايكال الفا فوا واحد اللي هو الفا. اذا غادي نجيو لهنا لهاد ليكواسيون ديالنا وغادي نعوضو بهاد لي كوفيسيون هادي عوض باكس ايكغيك زد، ومن هنا غادي يكون لانكوني الوحيد ديالنا هو الالفا. يعني هادي شنو تولي لنا؟ هي الفا اكس هي الفا موان 1 او كاري بلس ايكغيك اللي هي موان الفا بلس 1 او كاري، و زد راه هي الفا موان 1 او كاري ايكال 1. اذا هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحلو هاد المتطابقات الهامه وغادي نحسبو الالفا ديالنا خاصنا نجبدوها. يعني غادي نكتب اللين الاولى هنايا وغادي نعاود نمسح باش نكمل كلشي. يعني هنا شنو تعطينا هاد الاولانيه هادي؟ عندنا مكتوب على شكل ا موان بي اللي هي الفا كاري موان 2 الفا بلس 1 او كاري اللي هي 1. هذه هي بلس موان الفا او كاري اللي هي الفا او كاري بلس 2 الفا بلس 2 موان الفا، يعني تكون عندنا هنا موان 2 الفا بلس 1 او كاري هي 1 ندوزو للاخرى حتى هي غادي تعطينا بلس الفا او كاري موان 2 الفا بلس 1 ايكالا 1. يعني هنا غادي نجمعو كل وحدين بوحدها. من هنا عندنا الفا كاري بلس الفا كاري بلس الفا كاري اللي هي 3 الفا كاري، هنا عندنا موان 2 الفا موان 2 الفا موان 2 الفا اللي هي موان 6 الفا، هنا عندنا 1 بلس 1 بلس 1 اللي هي 3 بلس 3 ايكال 1. اذا حنايا هاد ليكواسيون هادي هي اللي غادي نجبدو منها الفا ديالنا. غادي نمسح هاد لي لين هادو اللي هنايا. اذا هادي شنو غادي تولي لنا؟ غتولي هي 3 الفا كاري موان 6 الفا بلس 3 هاد الان غادي نديوها الاخرى تولي هي موان 1 ايكالا 0 اللي هي تولي لنا هي بلس 2 ايكالا 0. اذا القضيه ولات باينه، خاصنا نحلو هاد المعادله من الدرجه الثانيه باستعمال الدلتا. يعني الدلتا ايكالا بي او كاري اللي هو موان 6 او كاري موان 6 او كاري موان 4 AC 4 fois 3 fois 2 égale 6 au carré اللي هي 6 au carré اللي هي جو 36 موان 4 في 3 اللي هي 12 فوا 2 اللي هي 24. إذا هذه تولي لنا هي 36 ناقص 24 اللي غادي تعطينا هي 12. اذا ما حد ديسكريمينو عندنا بوزيتيف غادي يكون عندنا دو سوليسيون ريال. الفا 1 ايكال موان بي اللي هي موان 6 هي 6 بلس الغاسين ديال 12 سور 2 هي 2 فوا 3 اللي هي 6، وعندنا الفا 2 ايكال 6 موان غاسين دو 12 سور 6. باش نسامبليفيوها شويه غتعطينا هي 6 بلس غاسين دو 12 راه هو 2 غاسين دو 3 سور 6. اللي هنايا غادي نعاود نسامبليفيوها 6 مع 6، هادي غادي نسامبليفيوهم كلهم بجوج غادي تبقى لنا هي 3 بلس غاسين دو 3 سور 3، وهادي اوتوماتيكمون تعطينا هي 3 موان غاسين دو 3 سور 3. اذا هذه هي السوليسيون ديال ليكواسيون. اذا الفيكتور ديالنا عندنا دو فيكتور u1 ايكالا موان ايكالا 3 بلس غاسين دو 3
sur 3 fois 1 moins 1 ولا U2 égale 3 moins racine de 3 sur 3 fois 1 moins 1. إذا من هنا غادي نقولو بلي الفيكتور ديالنا راه ماشي اونيك لحقاش عندنا دو فورم. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزرسيس هذا وحاولوا تدربوا مزيان على لوغتو نورماليزاسيون دو غرام شميتس، لحقاش الا لاحظتوا راه هي اللي تاخذ الوقت بزاف ويقدر يطلب منك بحال في هاد الحاله هادي غيطلب منك تجبد ليه دو باز ماشي غير باز وحده، يعني الا ما عرفتيش كيفاش دير غادي تضيع فيها بزاف ديال الوقت.